انا مش عارف اقول لكم ايه والله. انا بقالي 3 شهور ما بعملش فيديوهات، الصراحه مش عارف اقول ايه. فالمهم فكك من انا كنت غايب بقالي 3 شهور، خلينا في الفيديو بتاع النهارده ونبدا ونقول ازيكم يا جدعان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده جايب بفكره فيديو جامد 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 جامد. بصوا بقى يا جدعان، فكره الفيديو بتاع النهارده بكل بساطه هتكون عباره عن موقع اسمه ريل اور فيك. الموقع ده يا جدعان عباره عن اللي هو بيجيب لك شويه صور، والمفروض انت تقول الصور دي حقيقيه ولا فوتوشوب. يعني مثلا ممكن يجيب لك انسان قاعد فوق لمبه، دي بتحصل دي ايه؟ فوتوشوب. على ما اعتقد انتوا فهمتوا الفكره. انا مش عايز ارغي كتير، وعايزين نروح نشوف الصور اللي معانا النهارده. بس قبل ما نروح نشوف الصور اللي معانا النهارده ما تنساش اللايك الجميل بتاعك، وانزل دلوقتي حلقه اعمل سبسكرايب للقناه، وما تنساش الفولو بتاعك على الانستجرام. ويلا بينا نروح نشوف الصور اللي معانا النهارده. يلا بينا نخش الموقع ونقول بسم الله. زي ما انتم شايفين جايب لنا شكل قطه اهو، عين خضراء وعين زرقاء، مالناش دعوه نضغط ونقول ليتس بلاي. يلا اول صوره زي ما انتم شايفين، يعني دي استحاله تكون حقيقيه، استحاله. فدي فيك اكيد، يعني استحاله. والله على اللي بعده. استنى على ما اعتقد فيك بنسبه 90% فيك، او ممكن تكون حصلت، يعني مش عارف. بس هي الصوره الصراحه جامده مش عارف، بس هي السما مش كامله على بعضها، دي معموله جزء منها. فاقول فيك وامر لله. الحمد لله. شوف هي فيك يا جدعان، باينه. اللي اكيد اللي هي فيك، شايفين الحاجه اللي تحت دي اللي اكيد اللي هي فيك. يلا اللي بعده. ايه ده بقى؟ ثواني، ايه ده؟ دي ما فيهاش حاجه فيك، يعني عاديه. دي احنا كده جبنا 3 صح. دي على ما اعتقد ما فيهاش حاجه يعني هي الفيك ولا حاجه، فاقول ريل. دي الصلاه على النبي ماشيه كله زي الفل، يا رب تكمل كده على الاخر. ايه ده فيك الفيك. يعني انت واقف فين؟ ما البيوت تحت والطياره تحتك. ده ايه ده؟ فيك. ايوه معروفه، يعني سهله ايزي. اللي بعده. ايه ده؟ دي طياره ومتكسره، بس في ايد هنا. يعني طب الايد دي ثابته ازاي كده؟ انا هقول فيك. ايوه باينه اللي هي فيك. انت شايف ايه ده؟ يلا اللي بعده. المنظر جامد، بس دي استحاله تكون حقيقيه، استحاله. الصوره دي معمول لها فوتوشوب، هي فيك. ريل؟ يا نهار اسود على الجمدان. بس ريل ازاي يا جدعان؟ الصوره جامده جدا، ريل ازاي؟ ايه اللي واقع ده؟ ماشي دي ميه بحر اكيد، يعني واحد عامل لها ايديت فوتوشوب وغير الالوان والكلام ده. بس انا كده جاوبت اول واحده غلط. الصراحه المنظر جامد. فين النقط اللي طالعه الزرقاء دي؟ مش عارف ايه ده. ريل ازاي؟ مش عارف. يعني لو الواحد راح شاف منظر زي ده مش هروح نهائي. المنظر جامد. ده اول واحده تكون غلط. يلا نشوف اللي بعد. بس دي فيك. يلا ما نشوف الصوره اللي بعدها. ايه ده؟ يعني يا نهار اسود. اعقلوها. يعني اقول ايه؟ دي حقيقه ازاي؟ يعني مستحيل تكون حقيقه. فيك. ريل ازاي؟ اقنعوني، دي ريل ازاي؟ انا عايز حضرتك تقنعني ازاي؟ ده اللي هو ازاي يعني؟ ما انا مش فاهم. طب ايه دي يا جدعان؟ الراجل واقف هادي جدا، يعني دي حقيقه ازاي؟ دي ازاي حقيقه؟ ازاي؟ مش عارف. فدي كده تاني غلطه معانا النهارده. يلا اما نشوف اللي بقى. هي ممكن تكون حقيقه. سبحان الله. دي ممكن تكون قطط كده يا جدعان، اتنين ملتصقين في بعض، فمش عارف. بس اقول فيك وامر الله، يا رب تطلع صح. ممكن تكون ريل. هي 50% ريل و50% فيك، فانا هقول فيك ريل. والله كنت عارف، اقسم بالله عارف. دي ما فيهاش حاجه غريبه يا جدعان، ممكن مولوده كده عادي. ده جايب رسمه دي ولا ايه ده؟ ما انا مش فاهم. دي مش حقيقه. ايه يا جدعان؟ انا عمال اغلط في ايه؟ دي رسمه. ايه الحقيقه بقى في كده؟ مش عارف دي ريل ازاي. بس خد على قد قالوا. يلا اللي بعده. دي وده. بس الكلب ده هو في كلاب كده بس مش للدرجه دي. بس هي فيك. الحمد لله صح. يلا اللي بعده. ايه ده؟ مش عارف. هي 50% كده و50% كده. لو مثلا الدخان بتاع المصنع اللي طالع ده غير البرق ده، تعالى نركز مع الدخان رايح كده وجاي كده. عارف انا شغل الفوتوشوب ده، فدي هتبقى فين؟ معروفه. انت ذكي قوي. ده جايب يا جدعان الدخان ورا البورد، استحاله يعني تكون دي حقيقه. الصوره دي ما فيهاش حاجه فيك، مش عارف. هي ريل، مفيش حاجه فيك. اذا ضغطت فيك وطلعت ريل، اقنعوني دي هتيجي ازاي؟ الناس دي بتصور ايه؟ مش عارف. بيخدعك بالناس اللي عماله تصور ورا دي. طب الناس دي بتصور ايه؟ مثلا الصندوق. بس الناس دي باصه كده. انت واقف على ايه يعني؟ واقف على كرسي شفاف ولا ايه الدنيا؟ هي فين؟ اهو. مش بقول لك ريل ازاي بقى؟ واقف على ايه؟ قول لي واقف على ايه انت؟ ما انا مش عارف. طب انت واقف على ايه يا عم؟ انت واقف على ايه؟ احنا غلطنا في قطه مره، فمش عايزين نغلط. بس دي ما فيهاش حاجه فيك، يعني ريل. ايوه ما فيهاش حاجه فيك عادي. حد صور كده وقام منزل الصوره دي على طول، ما فيهاش بقى ولا فوتوشوب ولا الكلام ده. يلا اما نشوف اللي بعده. تعالى. دي بومه دي. يا فيك صح. ايوه الحمد لله. دي بقى اقول ايه يعني؟ اقول فيك وامر الله. يعني دي انسانه طبيعيه. ازاي؟ عروسه لعبه بس على كبير. ازاي دي انسانه طبيعيه يعني؟ اقنعني ازاي. دي ايه ده بقى؟ دي سمكه ايه دي؟ لو مكان انتوا هتختاروا ايه؟ مش عارف. ايه ريل ازاي؟ بس السنان يا جدعان، سنان انسان. ايه ده؟ فين؟
ايه ده؟ يا ايه هتطلع ريل؟ اسمع مني، انا هقول فيك بس هي هتطلع ريل، اسمع مني اهو. مش بقول لك والله عارف ريل وامرنا لله نقول ريل. الحمد لله طلعت ريل. اللي بعد ده بحر واللي هناك ده ايه مش عارف. موجه دي يا جدعان. انا هقول فين؟ هقول فين؟ ريل. ما فاضلش غير اخر صوره يا ريل. عادي خلقه ربنا عاديه دي. فكده الصور اللي معانا النهارده خلصت. فبس كده يا جدعان، ده كان فيديو النهارده ورب يعجبكم. لو عجبك الفيديو ده يا جدعان ما تنساش اللايك الجميل بتاعك، وانزل دلوقتي حلقه بسبسكرايب للقناه، وبرده ما تنساش الفولو بتاعك على الانستجرام. وبس كده يا جدعان، اشوفكم في فيديو جديد. سلام.